السلام عليكم، toujours خوكم نور الدين معاكم. Bon، دروك غادي نوصل واحد ال message لخوتي، هذه على مستوى دائرة فرندا. باغا نسقسيكم الله يرحم بوكم، دروك راكم تخلصوا بالغاز والضوء. ما تخلصش الغاز والضوء، ما تخلصش الغاز والضوء. الغاز راه يروح لفرنسا باطل، راه من 62 والمجاهدين راه على بالهم، مجاهدين تاع الخرطي حتى يخبرونا غير هنايا. ما تخلاش الغاز والضوء، ما تخلاش. كي يجي العامل تاع السونلغاز خلص له القهوة، قول له تفضل اخي رفد ال relevé، ها شحال راني ن consommer غاز وضوء، يشرب قهوته ويتكل على الله يروح. قول له انا راني حبسوا الغاز على فرنسا، نخلص المستحقات تاعي، انا مواطن جزائري ونخلص المستحقات تاعي وبالسيف عليا. في الظرف الراهن ما تخلصش، وحتى انت العامل تاع السونلغاز توقف معايا، خاطش كي نضيع انا تضيع انت، العصابة كي تحكم فيك انت وتحكم فيا انايا، غير انا وانت نخسرو. دروك في الوقت الراهن راهم يدو في الملايير، الملايير الملايير راح تخرج من البنك يهربوا فيها. ليك توقفوا على كلمة واحدة، روح ليك نحرروا بلادنا. اللي حرروا الجزائر في بيان 1 نوفمبر 1954 صغار كيما انا وانتيا، 24 23 25 عام، هذوك اللي حرروا البلاد، ماشي اللي راهم يجيبوهم لنا في البلاطويات تاع النهار. هذوك الشوابين كي تقول لها الافلان تحشرت دمعه في عينه، تعال تحشرت دمعه في عينه، افلان تاعي وتاعك، افلان تاعي وتاعك، دمعه لا تحشر في عينك، بعد دافع عن الافلان، افلان يروح للمتحف. ودوك الشيرات هذوك اللي نقول عليهم شيرات ماشي شاشة، هذوك اللي قدنا جاو يتابعوا الافلان ولسانها مسرح، يهضر في العربية ويهضر في الجزيرة، مالك افلان تاعي وتاعك، واش انا شتي كان حقي ولا انا شي طحت في السما؟ انا ثاني شتي شاهد وطاب وصرا له وما صرا له. سايسيبو خويا كملت هذه القصة، 62 دراري زدت منها ماتت. بقى الشعب حنا نحرروا ظروف 2019 واني معاكم خويا. كاين حاجة تحبسني دروك تقتلوني والله ما نرجع، قسما بالله وحق الله المعبود. وانا اللي كنت رافد سيف السودان، انا اللي رحت supporter في السودان هنايا، وشوف فيا مليحة، راني عليك الوالي وراني عليك الشاعر. انا كنت رافد سيف وسط عريان كاين l'équipe nationale، انا اللي كنت داير الوجه، مانيش نشكر في روحي الله راجل ومسبوق قضاي، يعرفوني كاع، سموني نوردين بالناشرة والواعد ديني حجرة قوي، السوبا طايبة بيا ولا بلا بيا، ما تطليش على الأفلان، أفلان تاعنا كاع، أفلان تاع الجزائر كاع، أفلان تاع شكون بيصانا، كنتونا في الخروطي نتوما الشوابين، راك من 62 على بال بلي كاع تدي فرنسا باطل، حتى يتكلم واحد من الطليان يقول لها كاع تدي من الجزائر باطل، تمشي راجل نتايا. وعلى ما هدر جاوبه. اسمعني الله يفتح عليك. انا نعطيها لك، ماشي حزب الاسد، جبهة التحرير الوطني اللي راه يهضر عليها، خرج حزب خطير. انا راني نهضر على الاشخاص، مانيش نهضر على التاج فوق لساننا، وماذا بينا ندوه للمتحف، ندوه للمتحف، نخدموا اوسمه فيهم جبهة التحرير الوطني. كي يكون واحد ويدير حاجة كديرو كي جائزة نوبل، قال خويا انت درت حاجة حققت حاجة، اخترع كيما ذاك اراش بيه ذاك الدواء، هذاك نجيبه هنا ونعطيه ميدالية فيها جبهة التحرير الوطني، هاكا نشرب حزب جبهة التحرير، ماشي تروح للبلاطو تروح تكذب نساند العصابة الحاكمة، كاتلينا بالخروطي والكذب، هادو حاسبينا كليطيه، حنا نديرو كيراتين، حنا نديرو كيراتين ونركبو في البوطي، نركبو في البوطي ونروحو للموت. ديها انت ديها، والله ما ديها نتحداك، انت في البابور يتهلك الموفيطو تموت. تعاينوا في الناس الكيراتين وهذا زواوي وهذا بشاوي وهذا، حنا كاع جزائريين. نتوما ما كنتوش تفاهموا، نتوما كنتو روحكم في 62 من الجبل على جال كذا وكذا، خويا حنا دروك نتفاهموا. السلام عليكم وقطع عليا.